دكتور موسى العمر، شفت الفيديو تبع موسى العمر وهو بيحاول يلتصق بالشيباني والشيباني بعدين بعده؟ وشو وضعيته موسى العمر؟ انا شايفه قاعد بيحاول انه في مواقف بايخة، انه الرجل صاحب ظل ثقيل، ويبدو انه الشارع السوري او ثقيل دم، يعني ما حدا قابله. شو رايك؟ لا لا، له علاقة قوية مع وزير الخارجية ومع الرئيس الشرع، ولكن أنا بقول لك المشكلة شلون؟ المشكلة إنه الحراس تبع الشيباني، هو كشيباني ما عنده مشكلة يصافحوا، يعني يصافحوا موسى العمر، ولكن مو بصورة بقدام المرات اللي عم بتصور من دول العالم. فهمت علي شلون؟ ليش؟ لأنه هون تنقص من قيمته لوزير خارجية، إنه هذا مو من مستواك مثلا، أنت وزير خارجية. يعني انت في صفة شخصية بينك وبين، روحوا ابركوا بمطعم وتبركوا بضمن قصر الشعب وكاميرات العالم كلها موجهة عليكم، فهمت علي شلون؟ القصة ما في تمام دكتور، ما في مشكلة مع موسى العمر، ما في مشكلة. المشكلة بروتوكوليه. سؤال اخير. مشكلة بروتوكوليه. سؤال اخير. ايه وفاهم. سؤال اخير، اليوم الحاضنة الشعبية لحزب الله سجلت في الاوساط غضب شديد من تصريحات وزير الخارجية الايراني اللي قال فيها نحترم قرار.